السلام عليكم. سمعت بزاف تاع الفيديوهات وقريت بزاف ديال لي بوست من طرف النظام الجزائري والمؤثرين الجزائريين كيقول لك بأنه المخزن تعدى على الجزائريين، المخزن تعدى على الجمهور الجزائري، المغاربة ما شجعوش الفريق ديالهم وكانوا كيحاربوه وحاولوا يشوشوا عليه، وبزاف ديال القيل والقال حول هذا الموضوع المتعلق بالفريق الجزائري والجمهور الجزائري. لكن إلا نسيتو نفكروكم، شوفوا هذا الفيديو هذا في افتتاح ديال الشان. الجمهور الجزائري كيسب المغاربة، ها هو كيقول لك مروكي حيوان عطوه البال. هذه وحده. ثاني حاجه، تعديتوا على لاعبين عندهم 17 سنه دخلوا للملعب وكلاو قتله ديال العصا. ثالث حاجه، احتجزتوا الصحفيين في المطار لأكثر من 8 ديال الساعات. علاش؟ ما نعرف. فإذا هاد العوامل كاملة مع ذلك الجمهور المغربي استقبلكم أحسن استقبال واحترمكم وقدركم، ولكن نتوما كجزائريين باش تجيو لواحد الدولة وتحاولوا ما تحترموش القانون ديالها وتخرقوه وتمشيو سالمين غانمين، فهذه ما يمكنش، لأنه هذه دولة الحق والقانون ودولة المؤسسات وعندها قانون وخاص الناس تحترمه سواء مغربي أو أجنبي. الفوضى ممكن عندكم في الجزائر، لكن في المغرب لازم تحترم القانون ديالها، وإلا ما احترمتوش راه غتنال الجزاء ديالك مثل داك الشخص اللي تبول في الملعب، ومثل شخص آخر اللي تعتقل الصباح سب الناس ديال مراكش وسب المغرب. لذلك دائما كنقولوا احترم تحترم.